قعد. ماتوا 16 بلاش. عمي صالح، انت اللي عشت الثورة وعشت الاستعمار. كيفاش عشت هذه الثورة التونسية هذه؟ هذه مش ثوره، هذه فوضى. فوضى ماشي ثوره. ماهيش ثوره. علاش؟ اللي خرج الزين بالكرتوش شكون؟ شكون القايد نتاع الثوره؟ شكون اللي قايدها؟ الشعب. الشعب. لا. مش لا. الشعب عنده قاده. من حياة الرسول نجوا نمشوا بمرحلة. الرسول صلى الله عليه وسلم كي يبعث صحابة باش يغزوا بلاصة، يحط عليهم السهول قايد ولا لا؟ تسمى الثورة لازم فيها قائد. طبعاً. هذه هي. صح. باش ثورة يكون عندها قايد مقود، ونحن قايد خرج يجي 20 قايد من تحت، ونجموا 30 40 واحد نوقف نقسموا نعملوا 20. ايش عندكم؟ عندكم ثقة في هذا؟ انتم يقولوا عندنا ثقة، برا هذا راه مسؤول عليكم. انا مسؤول من اليوم. هاي راه مسؤول على طول، مش اليوم. ودوك واش رايك في بنتك اللي حبت تكرمك اليوم وهدرت لنا على المناضل والمجاهد ربي يصلح رايه. والاب اللي قرا اولاده واللي تعب عليهم، واش رايك في بنتك هذه؟ ربي يصلح رايها. اللي ما عقلتهاش مقبل. ربي يصلح رايها، ربي يصلح رايها، والله ربي يصلح رايها. امين. ربي يصلح رايها وربي يبارك لها في وليداتها ان شاء الله. امين. وربي يصلح راي رجلها ثاني كيف كيف. ان شاء الله امين. بصح هي قالت لنا باللي انت كي اللي حسيت باللي الحكومة مقصرة شوية معك. عندي سيدي جرايه كنت ناخذ فيها في عهد بورقيبة نتاع السقوط، عندي 95%. هاي الاوراق عندي عند الطفلة غادي. انت بورقيبيست انت؟ لا مقاوم، مانيش بورقيبيست، انا تعرف نتابع حشاد اللي مات هذا، حشاد اللي عملوا ذكر بتاعته. حشاد قتلوه في 72، احنا ردينا له الساعة بساعين مع فرنسا. صح. حشاد احنا من هذوك، مش بورقيبة، بورقيبة سياسي. بورقيبة حياته كل في السياسة جابش حاجة. كي ثارت الثورة في ظرف عامين اعترفت فرنسا ببورقيبه، قالوا فيش خذ نتاعكم وفوق علينا من الناس هذوما. صح. هذه قلت لهم حتى كلمة وزارة الدفاع لهنا، ثورة وما ثورة ولادي ماهيش ثورة، هذه راية التفاضل الشعب عمل لنا التفاضل، قام الشعب الكل هرب رئيس الدولة مشى على روحه. اللي دخل عليه بالكرتوش خرجوا شكون؟ اللي خرجوا بالكرتوش شكون؟ من هو القائد اللي يقود في الثورة اللي عملوها ثورة وما ثورة وقلبوا فيها الدنيا ثورة؟ وين القائد نتاعنا؟ مش قائد. شعب فاز، شعب فاض وحده كذا، رئيس الدولة هرب. ابدا مني انا ليلة الخميس صليت ركعتين لله، نهار الجمعة هرب. بارك شربات بتاعتين. والله سبحان الله العظيم. وانت اللي تعرف، وانت اللي عشت وتعرف مليح التاريخ تاع تونس، كيفاش راك تشوف المستقبل تاع تونس؟ اذا كان يخلوه، اذا كانت تتنحى اليد الخبيثة تونس تمشي. ان شاء الله. اذا تنحت اليد الخبيثة تونس تمشي. اما الجرام احرق وفسد وقصر، عيب. عيب. ماشي حل. عيب عيب عيب، مش حل. شنو حل هذا؟ بربك تجي مدرسه تحرقها، ولا تجي المركز نتاع شرطه ولا معتمد تحرقه، ولا حتى الغابة حرقوها، شنو تسوي منها؟ صح. كي نحن نبنوا تو مانيش نفسدوا. بارك الله فيك. ولا كان جيت تفسد كيفاش تحبنا نبنوا؟ وهردام واحد كذا، الهردام يغلب 100 بناء، كذا 100 بناء يبنوا ويجي واحد يهردم وراهم هو يغلبهم. خلينا نحن الهردام اكثر من البناية، ايش كلام هذا؟ في عهد الزين لا مرأة تتكلم، لا راجل يتكلم، لا راجل يربي لحية ثاني، حتى الرجال باش يقلبك البنات، الشعر ما عادش. ودوك؟ هذوما كيجوا. دوك تقدر تربي اللحية. استنى. ها؟ دوك تربي اللحية normal. لا لا لا، حتى في عهد الزين ما نحياش، خاطر الناس يابوا وقت اللي انا متوسم هما اللي يخدموا البوليس. صح. اي ساعات نحن اي وقت اللي انا موسم وسام الاستقلال وسمني نويره هما اللي يخدموا البوليس في الشرطة. لا اله الا الله محمد رسول الله. في عهد الزين ما توقعش قريفات. هنا نحن ايش عملوا تو؟ اكثرش من الطب قرف. 3 سبيطارات ما خدموش مقرفين. الطب تقرف. الناس مرضى كل يوم الحوادث تاكل الطب تقرف. فين عهد هذا؟ شكون اللي قعدت للموتى في تونس ما قرفتش؟ ما. يستحيل. هذا بالك لازم تونس تجوز من هذه المراحل هذوما باش من بعد تتسقم. باش تزوز باذن الله. باذن الله تزوز راه. ان شاء الله. باذن الله كل ما هو هردام لابد باش يجي وقت يتكسر ما فيش. ان شاء الله، ان شاء الله. ولا بد باش إن شاء الله. يدي ثنيه. احنا على كل.